سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان ربك وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق